ازيكم يا ابطال، عاملين ايه؟ واهلا وسهلا بيكم معانا النهارده وتحدي جديد في لعبه جي تي 5. والنهارده نجرب معاكم نلعب بشخصيه سبايدر مان. وطبعا يا ابطال زي ما احنا متعودين قبل اي شيء لازم نصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. ويلا بينا يا ميزو. يلا بينا. طبعا احنا اول حاجه جبناها انا جبت الميزو شخصيه سبايدر مان، وقال لي يا بابا انا عايز شويه مولوتوف وشويه اسلحه تكون قويه نقدر عايز اسلحه كتيره خالص، لان الشرطه كانت دايما بتسيطر علينا وكانت بتموتنا وبتعمل فينا مقالب جامده جدا. فالنهارده قررت انا وميزو ننتقم بالاسلحه اللي ظهرت قدامكم ديت وبالار بي جي. تعال انا عايز اضرب الطياره دي. استنى كده يلا. ايوه ماشي بس كويس. لما توقف استنى. ايوه هي وقفت. يلا بينا. ايه ده انت لغيت ليه؟ طيب ارجع هات تاني. يلا، هو في طلقه واحده. انا بضرب خلاص. انا جبت الشوتجن، عايز اضرب دي. ما بعيد الشوت جن، مش هيقدر يجيبها. خلاص عادي، انا بقى عادي عايز اضرب السكن. ماشي، الشوت جن مش هيعمل في الطياره حاجه. الطياره بص هتفضل تلف حوالينا كده لغايه لما ايه، هتبهدلنا والله، هتقطعنا. اه شوف، احنا قدرنا نفتح جميع الاسلحه اللي انتوا شايفينها ديت، وان شاء الله هنحاول نخلي فيها طلقه علشان نقدر نلعب كويس جدا ونقدر نقضي على كل الحاجات اللي انت شايفينها. انا برمي عليها. بص لا لا، ما ده مش هيعمل فيها حاجه. بص نيجي عليها ولا انا بابا؟ ما ده مش هيعمل فيها حاجه خالص. نزلنا برضه جايه معانا. اوه ماي جاد، جامد السلاح ده. ايه رايك؟ ده متعدد ده ولا ايه؟ ده رصاص ده. قنبله. ايه رايك تاخد السلاح ده كده اضرب عليه؟ المشكله مش هيعمل حاجه في الطياره. عايز بكم السواق بتاعه. ثواني، انا هجيب لك تاني ار بي جي. هو اللي هيعمل ايه؟ هو اللي هيحل المشكله دي. ماشي، جبت حاجه وشويه اسلحه. يلا شباب، هنشوف بقى مين فينا هيقدر يجيب ويصطاد الطياره من المسافه البعيده ديت. هعمل تحدي انا وميزو وهنشوف هنقدر. اوه لا، ما تدوس، انت كده خليتها بعيده خالص. ماشي استنى كده، احنا جبنا نوعين من الاسلحه. ده ايه ده؟ ده بتاع الاحتفالات ده. اه ده بتاع. استنى بقى اكمص عليها. مش جاي. اوه بص، عملنا احتفالات. اه بس انا عايز اضرب عليها بالبازوكا. ده انا اسمي اخدها تاني ولا ايه؟ لا احنا عايزين نغير السلاح بس، اهم حاجه نغيره. نجيب البازوكا. لا احنا معانا ار بي جي اصلا، احنا جبناه بس مش عارف هو راح فين. تفهم؟ تعالى نضرب. طيب بده، ما ده بتاع الاحتفالات ده، مش هيعمل حاجه. والله اه جبت. استنى كده هجيبه دلوقتي. وعمال يروح ويختفي. هو رجع اهو. لا ده الصبار. ثواني نجيبه تاني. استنى. يا عم انت رحت فين؟ اهو هو ده. جبته. يلا بينا. جاهز؟ ليز تدي جو. اوه يا شباب، يا خروب العربيه اتدمرت. ايه رايك بقى فرقعته؟ بص بقى، تعالى نضرب العربيه دي كمان. ده احنا هنعمل حفله. في طياره شكلها كمان جايه، شكلها كده. ايوه في طياره.